الصحراء غربية ولا مغربية؟ الصحراء الغربية قضية الجزائر عندها دخل فيها باش تحمي، باش راك تقول تبني بلادك، باش تبني بلادك لازم لك تحمي بلادك وتحمي حدودك. من واش نحمي الحدود نتاعي؟ تفضل خويا. الصحراء الغربية فيها عندها شعب من زمان راهم يتحاموا، وحنايا محايدين، حنا ما قلنا لهم قتلوا، ما قلنا لهم. شكون اللي مديرهم السلاح خويا؟ ونعاونوهم، يعطوهم سلاح parce que ما عندهمش هما سلاح. وشكون يقتلوا؟ شكون يقتلوا؟ قاعدين، شكون قاعدين يقتلوا؟ بيناتهم. يسهل عليهم، يقتلوا في الحوت، يصيدوا في الحوت، يصيدوا في الحوت. يسهل عليهم بيناتهم. لو كانت المغرب هي اللي داخله باش تقسم الجزائر من 75 مثلا، المغرب يتقري او قررنا النظام نتاعنا باللي العدو نتاعنا هي المغرب. حنا النظام نتاعنا ما قررناش حنا العدو هي المغرب. OK بكري، هاي هنا وين بدات، انا نهضر هذه هضره صراحة. ولا رغم انه في الجغرافيا قرانا باللي قراو الصحراء الغربية، هذه قريناها في الجغرافيا. كي نقولوا، كي يعطيونا السؤال يقول كم هي عدد دول المغرب العربي الكبير؟ دول المغرب العربي الكبير هي ستة دول، هي الصحراء العربية، الجمهورية الصحراوية العربية الديمقراطية، والمغرب، المملكة المغربية، والجزائر، وتونس، وليبيا. لا لا لا، هذوما الدول الاخرى، وموريتانيا، ست دول. في المغرب يقرا خمس دول. شفت العزيز خويا ولا لا؟ قول له يا شروق اعرفي واش تهضري، قول له يا النهار اعرفي واش تهضري. نهار كي تسكت هادو ومن بعد روح عند الشعب الجزائري والمغربي. الشعب الجزائري هو عبارة عن ضحية تبعدته النيف على l'Algérie كي شاف المغاربة يسبوا من ايه، والشعب المغربي بداها على الاول، داه النيف، النظام نتاعك والاعلام نتاعك يسب في المغرب، مقدسات المغرب. او حبيت المغربي يسكت، المغربي رد، الجزائري زاد الحق وبدات الحلقة. اذا حبيت العزيز خويا السؤال هذا نتاعك، ربي النظام نتاعك وربي الاعلام نتاعك الجزائري، ومن بعد اروح باش تكلم تقول لي اروح ال live قول لهم ما تسبوش. ما نقدرش خويا. mais ما تسبش الاموات، ما تسبش الشهداء، الشهداء ما تسبهمش. après النظام ما تسب تبون. والحسن الثاني ميت ولا ماهوش ميت؟ الحسن الثاني ميت ولا ماهوش ميت؟ رحمه الله عليه، الله يرحمه. انت تقول ربي يرحمه، OK، وشكون اللي يسب فيه؟ لا ربي اودي، الله يرحم الاموات. شوف، الاموات خط احمر. يا هضر مع ولاد بلادك يا خويا، هضر مع ولاد بلادك. شوف، هضرت مع، فهمني، راك هضرت مع ولاد بلادك بعد ومحبسوا سيدي، ما سبوش الحسن الثاني ومحبسوا المغاربة، زعما عطيتك فيها وصراحة. هل تقدر تحبس الجزائريين، النظام الجزائري والاعلام الجزائري تحبسوا؟ تقدر، عندك قوة تحبسوا خويا؟ سكت النظام. شوف ولد بلادي، او تحيا الجزائر، او المشكل تاعنا لو كان يسكت النظام ويدخل. تحيا الجزائر. تحيا الجزائر. هاو نبنيو الجزائر. قول النظام، احنا جزائريين normal، واش نقولوا احنا؟ يا الرئيس، يا الجزائر، تحيا الجزائر، وخلينا من المغرب وخلينا من تونس، نبنيو بلادنا. ما عندنا لا عدو ولا حبيب. شكون هو الحبيب نتاعنا وشكون هو العدو نتاعنا؟ الحبيب نتاعنا اللي يعاون الجزائر ويمد لنا الدراهم يا اخي. شكون هو العدو نتاعنا؟ اللي يحب يدي من عندنا. ما تحشيريش، ما تديش من عندي. تحب انا العدو نتاعي هو اللي يقيس لي جيبي، هو اللي يقيس لي. خويا الجزائري، انا اليوم نحبك انت تعيش خير من السعودي، نحبك انا وياك تعيشوا خير من السعودي. صح خويا كوكو. ولد بلادي. قول له يا شروق اعرفي واش تهضري، قول له يا النهار اعرفي واش تهضري. نهار كي تسكت هادو ومن بعد روح عند الشعب الجزائري والمغربي. الشعب الجزائري هو عبارة عن ضحية تبعدته النيف على l'Algérie كي شاف المغاربة يسبوا من ايه، والشعب المغربي بداها على الاول، داه النيف، النظام نتاعك والاعلام نتاعك يسب في المغرب، مقدسات المغرب. او حبيت المغربي يسكت، المغربي رد، الجزائري زاد الحق وبدات الحلقة. اذا حبيت العزيز خويا السؤال هذا نتاعك، ربي النظام نتاعك وربي الاعلام نتاعك الجزائري، ومن بعد اروح باش تكلم تقول لي اروح ال live قول لهم ما تسبوش. ما نقدرش خويا. عاد deuxième اخوان. Oui كوكو. زيد عطيني ال deuxième. Oui راني فهمتك واش قلت، c'est vrai، عندك صح، راني معاك، je suis d'accord. انا ما انا voilà، السؤال تاعي c'est pas question باللي ودي ما يسبوش النظام. اللي حب يسب النظام يسب، عنده حق، المغربي عنده حق، ماشي عنده حق، حب يسب النظام يسب النظام، امور ما on s'en fout ça. mais ما تسبش الاموات، ما تسبش الشهداء، الشهداء ما تسبهمش. après النظام ما تسب تبون. والحسن الثاني ميت ولا ماهوش ميت؟ الحسن الثاني ميت ولا ماهوش ميت؟ رحمه الله عليه، الله يرحمه. انت تقول ربي يرحمه، OK، وشكون اللي يسب فيه؟ لا ربي اودي، الله يرحم الاموات. شوف، الاموات خط احمر. يا هضر مع ولاد بلادك يا خويا، هضر مع ولاد بلادك. شوف، هضرت مع، فهمني، راك هضرت مع ولاد بلادك بعد ومحبسوا سيدي، ما سبوش الحسن الثاني ومحبسوا المغاربة، زعما عطيتك فيها وصراحة. هل تقدر تحبس الجزائريين، النظام الجزائري والاعلام الجزائري تحبسوا؟ تقدر، عندك قوة تحبسوا خويا؟ بس كوكو كوكو، شوف رانا نبينا نوصلوا عليه. اقسم بالله يا كوكو إيه، ما يسبوش الشهداء، قسما بالله ما كاش اللي يسبهم. Après انت يا العزيز ت critique يا النظام تاع العزيز الجزائر. خويا، ما تسبوش يا أخي. Critiquer وقول واش تحب. ما تقدرش درك العزيز خويا، ما تقدرش. راهو عندك نظام يسب في نساء المغرب، عندك نظام يسب في ملك المغرب، او عندك وزير قال المسيرة الخضراء هي مسيره. هل تعرف باللي الناس اللي مشات في المسيرة الخضراء راهم ماتوا؟ هل على بالك المسيرة الخضراء اللي داروها مشاوها في الاخر من هنا، على بالك اللحظة هذيك اللي راحوا فيها ناس كبار وفيها الميتين؟ بعد هذوك المسيرة الخضراء راهي فيها 200، والنظام نتاعك وزير وليس شعب ويتكلم فيها، يتكلم فيها ناس، يعني ناس 200 دركا تسمى ماتوا، واللي كبر مات. ما قلتلكش انا ما راحوا تحاربوا ولا شي حاجه، mais ماتوا. المسيرة الخضراء هذيك ماتوا فيها، يعني المسيرة الخضراء هذيك اللي مشاو فيها اليوم كاين فيها ناس 200 اليوم، ما همش الناس راحت كبار. كاين واحد راح في عمره 60 سنة من 75، شحال في عمره اليوم؟ شحال في عمره اليوم؟ كاين اللي راح في عمره 50 سنه، شحال في عمره اليوم؟ تسمى ماهوش عايش، ماهوش رايح يعيش فوق قرن ولا ما عندش شحال يعيش 200. الا ليس انتم كيقول وزير تاعك مسيره انه تكلم قال باللي هذوك الناس راهم عاهرين. هذا النظام نتاعك مو الشعب. زيد خويا سكت النظام. شوف ولد بلادي، او تحية الجزائر، او المشكل تاعنا لو كان يسكت النظام ويدخل. تحية الجزائر هو. تحية الجزائر، هاو نبنيو الجزائر. قول النظام نتاع احنا جزائريين normal، واش نقولوا احنا؟ يا الرئيس، يا الجزائر، تحيا الجزائر، وخلينا من المغرب وخلينا من تونس، نبنيو بلادنا. ما عندنا لا عدو ولا حبيب. شكون هو الحبيب نتاعنا وشكون هو العدو نتاعنا؟ الحبيب نتاعنا اللي يعاون الجزائر ويمد لنا الدراهم يا اخي. شكون هو العدو نتاعنا؟ اللي يحب يدي من عندنا. ما تحشيريش، ما تديش من عندي. تحب انا العدو نتاعي هو اللي يقيس لي جيبي، هو اللي يقيس لي. خويا الجزائري، انا اليوم نحبك انت تعيش خير من السعودي، نحبك انا وانا وياك نعيشوا خير من السعودي. صح خويا كوكو. ولد بلادي. OK خويا كوكو، انت خويا كوكو في ظنك انت هذا المشكل من وقتاش بدا؟ اذا كان مشكل من وقتاش بدا، ترجع للتاريخ، من تاريخ لتاريخ ما عادش تحبس العزيز خويا. كاين واحد الخطاب قالوا محمد السادس، واش قال؟ Non بصح التاريخ كوكو. شوف شوف العزيز التاريخ، شوف واش قال لك. قال لك داعي التاريخ للتاريخ، اروح نقعدوا على الطابله. درك نظام دولة قاعد تقول non non كوكو كوكو، ما ودولة ما نرجعوش للتاريخ. لو كان نرجعوا للتاريخ، شوف هذه l'affaire، سامحني خويا، هذه l'affaire عندها un an 2 ans اللي بدات المشاكل، 2 ans. سما من قبل كانت bien وكنا ندخلوا عندهم ويجوا عندنا و tout va bien. يا اخي كانت bien لانه الشعب المغربي ما قراش النظام نتاعو على الغل تاع الجزائريين. لو كانت المغرب هي اللي داخله باش تقسم الجزائر من 75 مثلا، المغرب يتقري او قررنا النظام نتاعنا باللي العدو نتاعنا هي المغرب. حنا النظام نتاعنا ما قررناش حنا العدو هي المغرب. OK بكري، هاي هنا وين بدات انا نهضر، هذه هضره صراحه. رغم انه في الجغرافيا قرانا باللي نقراو الصحراء الغربية هذه، قريناها في الجغرافيا. كي نقولوا، كي يعطيونا السؤال يقول كم هي عدد دول المغرب العربي الكبير؟ دول المغرب العربي الكبير هي 6 دول، هي الصحراء العربية، الجمهورية الصحراوية العربية الديمقراطية، والمغرب، المملكة المغربية، والجزائر، وتونس، وليبيا. لا لا لا، هذوما الدول الاخر، وموريتانيا، 6 دول. بصح في المغرب يقرا 5 دول. شفت العزيز خويا ولا لا؟ هو المغربي كيقري ولادته، يقري 5 دول، ما حبش يدخل البلاد كيقسمها لك، فهمتني ولا لا؟ اما انت تقري في ولدك 6 دول، فهمت؟ وهكاك المغربي ما حبش يقري par exemple يدخل في البلاد ولا يقري بلي الجزائريين هادو راهم يقري في ولادهم 6 دول، وما ناضوش المغاربة يسبوك. بعدها حتى حنا ديناها شوية، بدينا هذيك نحنا وحنا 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 وحبينا نتعديو حدودنا. الناس صبرت. بكري كان الاعلام، ما كانش الفيسبوك والتيك توك وكانوا الحوايج هادو ما كانوش. ومن بعد واش هو كي بدا الاعلام كاس نتاعنا هو لا مصر بكري كاين الاعلام كاس نتاعنا قد قد كلش باين. درك المغاربة او تهدو يسبوا فينا، اروح طلعوا فهمتوا شنو المشكلة اللي تدزير هذه انت فواش واش كاين بها هذه في الجزائر؟ كيفاه هادو تاعهم ولا في البوليزاريو؟ والله يا كاين مغاربة لا يعرف رب البوليزاريو بكل. والله يا كاين مغاربة في المغرب لا على بالو مسكين، غير ينوض يخدم على روحه، اللي يخدم على روحه يخدم، اللي يجيب الخبز نتاعو يجيبها، الاخر من هنا كل واحد عايش في حاله، لا على بالهم لا برب البوليزاريو ولا على بالهم بالاخر. كانوا بالعكس السياسيين اللي الفوق لا على بالهم. والله يا المغاربة الشعب لا على بالو باش باباه بكل وين. ها يا سيدي، لا على بالو البوليزاريو هذا بكل ما يحوس عليه او يعرف البوليزاريو هذا ما نعرف وين. يا هما اللي ولاو ايوا شافوا لقاو بلي الجزائر هذه الدعم وزيد السبان وزيد القتل، شاف لقى بلي ما عرف شحال من مغربي مات بدعم من طرف الجزائر وليبيا والدول الاخرين باش تقتلوا خوتو المغاربه. بس كوكو، القضية تاع البوليزاريو هاي قضية ماشي غير الجزائر يدعم فيها، راهي بزاف الدول يدعموا فيها. علاش غير الجزائر؟ الجزائر جاعر عليها وهما على الاراضي الجزائريه، فهمت خويا؟ واه. وعلاش؟ صح، حتى ايران دعم، كاع الدول الاوروبية دعموا. اخي، الارض اذا دعموا كلها بالسلاح، الارض اذا دعموا بالسلاح، ايران جابت السلاح، مصر جابت السلاح، فنزويلا جابت السلاح، جنوب افريقيا جابت السلاح، ولكن منين يمولوهم؟ والجزائر جابت السلاح، منين يمولوهم؟ على الارض الجزائريه. تتحمل الجزائر المسؤوليه. راهو الاف مغاربة ماتوا من طرف البوليزاريو هذوك، من طرف الجار نتاعك انت لهنايا، اللي كانوا زعما الحكام نتاعك انت هذو اللي تشوف فيهم جماعة وجده اللي راك تحبهم، انت تحب بومدين؟ شكون؟ بومدين. أودي انا نحب بلادي، نحب الجزائر. المهم بومدين تحبه، بومدين كان في وجده. انا نحب الجزائر. كلا من وجده، وكلا هذوك اللي يحكموا فيك كلها كلاو من وجده. تحية الجزائر. كل واحد كيفاش. المهم شكرا خويا الجزائري، شكرا، ربي يحفظ ولد بلادي صحيح. شكرا. اش راه تقول لي ثاني؟ غلبت. السلام عليكم. عزوم السلام، تفضل خويا. انت ال message اللي راك بغيت توصله شنو؟ باللي زعما حنا ظالمين مغاربة وانت زعما عندك الحق، زعما قال لك تقول فيه اللي حنا نتبعوك ولا ما فهمتش؟ ولا الا نعطوهم؟ كذبني خويا، كذبني خويا، انا مانيش انا اللي كنت كندخل البريكس، انا مانيش انا هذا اللي الكذاب هذا اللي درته انت. فرق بيني وبينك، انا مانيش الكذاب. شوف فهمني، انا ما قلتلكش ندخلك البريكس، انا سكت. لا. انا ما نخش بومبي وندخلك البريكس، انا ما كذبش. اذا حبيت معليش صدق كذبون، هذا الكذاب نتاعك انت صدقوا. انا نكذب، انا هو اللي نكذب. اذا عطيتني حاجة نكذب فيها مرحبا بك، انا نعطيك كلشي نكذب. هذا اللي بدا. اليوم راك calme، راك tranquille، بالك نقدروا نتحاوروا. راني calme خويا، ما قلت لك والو خويا، انا كبرت. تفضل خويا. اسمعني دروك، انت تما كون نتبعوك انت نعطوهم الارض تاعنا كيما هكا، ارض اللي ماتوا عليها. الارض وين؟ ارض اللي تمدها خويا؟ وين ارض؟ شارك انت ال but تاعك دروك من هذه الفكرة اللي وين ارض اخويا؟ انت ما فهمتش وين ارض؟ نتبعك انا، بالك انا ثاني نولي نعاونك نتبعك، فهمني، انا مانيش فاهم، فهمني. انا نحب الجزائري نبنيو بلادنا، تحب نبنيو بالجزائر خويا؟ bien sûr راني معاك فيها. خلاص خويا. عباك كيفاش؟ هل عندك القوه؟ انا ما عنديش طاقة باش نحطم المغرب ولا نبني المغرب، ما عنديش طاقه. جزائرية ربي نبني الجزائر. علاه نحطموا المغرب؟ المغرب خوتنا ثاني، ما نحطموهم ما يحطمونا، كل واحد يقعد. واش خوتنا بالصحراء غربية ولا مغربية؟ الصحراء غربية قضية الجزائر عندها دخل فيها باش تحمي، باش راك تقول تبني بلادك، باش تبني بلادك لك تحمي بلادك وتحمي حدودك. من واش نحمي الحدود نتاعي؟ تفضل خويا. راه الصحراء الغربية فيها عندها شعب من زمان راهم يدحاموا، وحنايا محايدين، حنا ما قلنا لهم قتلوا، ما قلنا لهم. شكون اللي مد لهم السلاح خويا؟ ونعاونوهم يعطوهم سلاح parce que ما عندهمش هما سلاح. وشكون يقتلوا؟ شكون يقتلوا قاعدين او شكون قاعدين يقتلوا؟ بيناتهم. يقتلوا في الحوت، يصيدوا في الحوت، يصيدوا في الحوت. يسهل عليهم بيناتهم، حنا المهم خاطينا. لا انا صاحبي هذا الواقع صاحبي، كيف خاطينا؟ انت كش ما كاين اكثر من القتل، كش ما كاين اكثر من القتل اصاحبي. هذا الواقع اخويا، ما ولد بلادي واش يكون واقعي. اسمع، ماشي مغاربة شعب، المغرب حكومه، ما همش يقتلوا فيهم هما ثاني، بيناتهم حرب هذه. يا خويا انت واش دخلك في المغاربة ما بين، يا ولدي انت واش دخلك في انت لا تمدلهم يقتلوا المغاربه، وانت واش دخلك فيهم؟ حنا واش دخلني فيهم؟ خاطر كون يدوا هذيك الارض غادي يديروا لنا حنايا، يجيبوا لنا العدو كيما جابوا يحطوه لنا تما وين يكون بلادنا وما نقدوش نبنوها كيما قلت انت. فهمت دروك؟ ما فهمتش. راك لاعبها ما تفهمش. انت لاعبها ما تفهمش. يجيبوا لك شكون هو العدو نتاعك؟ شكون هو العدو نتاعك؟ فرنسا يجيبوا لك فرنسا. ما على بالك شكون انت؟ شكون هو راه يجيبوا لك فرنسا؟ اللي تبغيها انت اسرائيل. ها يقول لي هاي يصري لك ما دارت كتاب وضعت لك على استقلال الجزائر، انت العدو نتاعك التاريخي، تهوس على التاريخ، العدو التاريخي اسرائيل. فرنسا، فرنسا. كاع اسرائيل. فرنسا راه جيب فرنسا، فرنسا يعني فرنسا، فرنسا يعني خويا. فرنسا حنا طردناها، فرنسا طردناها، ما عطاوناش الاستقلال. كفاه كفاه كفاه. فرنسا ما عطاوناش الاستقلال، حنا طردناهم. إيه وين حوست بالاستفتاء ولا داروك استفتاء مادام طردتها؟ كيفاش استفتاء هذا اللي تهضر عليه؟ ما داروكش استفتاء، انت مع الاستقلال ولا ضد الاستقلال؟ ما كايناش من هذه هضره، انت تهضرها ولي كيفك. فرنسا قسنا. انا عزيز، انا عزيز. اسمع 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 اسمع، انت عندك ما نقدرش خويا، ما نقدرش. كي قلت لي باللي خلينا صاحبي خويا، نقول لك كاين عندنا ثورة جزائريه، ضربنا الحرارة هذيك ودرنا من oui كانت ثوره، ما نقدرش نقول لك ما كانش ثوره، بصح قولي كثر خير الولايات المتحدة الامريكيه.